والآن أتوجه الدعوة إلى الأخ فرحان وسيم طالب معهد سيدنا أبي بكر الصديق أن يأتي إلى المنصة ويرحب الضيوف ويقدم تعريفا موجزا للمعهد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بالذين أودهم، أهلا وسهلا بالذين أودهم وأحبهم في الله ذي الآلاء. أهلا بقوم صالحين ذوي تقى، أهلا بقوم صالحين ذوي تقى، غر الوجوه وزين كل ملأ. رئيس الحفل الكريم، الضيوف الأكارم من الأساتذة الكرام، وإخواننا الكبار من المتعلمين في دار العلوم التابعة لندوة العلماء وأساتذة هذه الدار الأجلاء، بأجمل باقات الورد والياسمين نستقبلكم، وأجمل عبارات ترحيب نهديكم. أسعدنا وجودكم معنا، كل شيء يرحب بكم، كل شيء يبتسم فرحا، كل شيء يتمنى مشاركتكم وتفاعلكم. حياكم الله. عانقت جدران وجودنا إطر قدومكم، وتزينت مساحاته بأعذب عبارات الود والترحيب والمشاعر الأخوة. كفوفنا ممدودة إليكم لنخضبها جميعا بالتكاتف في سبيل زرع بذور الأخلاقيات الراقية إن شاء الله. وهذا من حسن حظنا أن نرحب بكم في رحاب هذه المدرسة. فمن قبل لما أتت الرحلة الأولى الثقافية الترفيهية في جوارنا في المعهد بسكروري، فتمنينا لو كان هذا الشرف لنا. لقدمنا إليكم أيضا ترحيبات حارة، فها قد حقق الله لنا، فنشكر الله تبارك وتعالى على إتاحنا لهذه الفرصة السعيدة. فنتمنى لكم قضاء وقت ممتع ولحظات سعيدة بدون أي تعسر وآئق بإذن الله إن شاء الله. ونحن في انتظار مشاركتكم وتفاعلكم وفي انتظار ما يفيض به ألسنتكم وأقلامكم إن شاء الله. أيها الضيوف الأكارم، فبعد، أرى من المناسب أن أعرفكم شيئا بهذه الدار العلمية الحبيبة التي ستكون لكم مجالا لنشاطاتكم العلمية وعملياتكم الثقافية. هذه الدار التي تشرف بوجودكم الآن لها تاريخ ودور كبير يرتبط به المسؤولون لندوة العلماء. ففي نفس هذه القرية مهفت مو الصغيرة النائية عن مدينة لكناو وضجيجها قامت مدرسة صغير بنيانها وعظيم أهدافها في سنة 60 و19 من المسيح. فهذه المدرسة الصغيرة لم تزل تنشر أشعة العلم منذ أول يومها إلى سنة 83 و19 من المسيح، وتقوم بتعليم وتربية أطفال لهذه القرية، إلى أن أراد وأحب بعض أهل القرية أن تكون المدرسة هذه منتسبة ومنتمية إلى حركة تعليمية إصلاحية، أعني حركة ندوة العلماء. وفي مقدمتهم الحاج رجب علي رحمه الله من نفس هذه القرية، فيا حبذا لو كان بيننا. فقد تحولت هذه المدرسة إلى واحة علمية بتضحياته الجسيمة الخالصة المخلصة، فتم إلحاقها وانتماؤها إلى ندوة العلماء، وتشرفت بإشراف فضيلة الشيخ الداعية الكبير المفكر الإسلامي سماحة الشيخ السيد أبي الحسن علي الحسني الندوي. وكان يحب أهل هذه القرية ويحبونه كذلك، فكان يقول محبة مو بدلا من مهفة مو. ولا تنسى مساعي ومجهودات الداعية الكبير والمربي الجليل مولانا معين الله الندوي رحمه الله، نائب الأمين العام الأسبق لندوة العلماء، فإن الفضل كله يرجع عمليا إلى مجهوداته
ومساعيه لهذه المدرسة. فمنذ ذلك لا تزال هذه الدار الحبيبة ترتقي وتزدهر، ترتفع وتعلو من كل ناحية علمية وتربوية، ولا يزال يتسع نطاقها في التعليم والتربية والبناء. فاليوم هناك 4 مبان عظيمة، منها المسجد الكبير يتعلم فيه طلبة قسم حفظ القرآن، يدرسهم 5 أساتذة ماهرين، يشرف على أمور قسم حفظ القرآن مولانا الحافظ عطاء الرحمن الندوي حفظه الله تعالى. وهنا رواق قديم ذو طابقين يسكن فيه الطلاب من قسم العالمية وحفظ القرآن، ورواق جديد ذو طابقين، فالطابق الأول خاص للصفوف الدراسية، والطابق الثاني يسكن فيه الطلاب من قسم العالمية. وهناك مبنى ذو 3 طوابق لسكن الأساتذة لهذه الدار، وأيضا ساحة عريضة للألعاب الرياضية للطلاب. وهنا مكتبتان، مكتبة تحت إشراف جمعية الإصلاح، ومكتبة مكتظة بأمهات الكتب الدينية اللغوية للمطالعة والدراسة، تسمى بمكتبة أبي الحسن علي الحسني الندوي. وهذا أيضا جدير بالذكر أن هناك قاعتين ينعقد فيهما جميع الحفلات للجنة النادي العربي وجمعية الإصلاح. وفضل هذه المدرسة التي لها الآن منظر جذاب يرجع خاصة إلى فضيلة الأستاذ مولانا ناصر الدين المظاهري والحافظ رحمة علي، لهما إسهامات قيمة ومحاولات جسيمة في بداية أمرها. ولقد أشرف على أمور التعليم والتربية لهذه المدرسة فضيلة الأستاذ مولانا شمس الحق الندوي حفظه الله مدة طويلة، وعاشت هذه المدرسة مدة طويلة في إدارة فضيلة الأستاذ مولانا مبين أشرف الندوي، والآن هي متمتعة بإشراف سماحة الأستاذ مولانا نجيب الحسن الصديقي الندوي، وبعمادة فضيلة الأستاذ مولانا محمد إسماعيل الندوي حفظهم الله جميعا. فالآن 30 أستاذا ماهرا يقومون بالتعليم والتربية فيحسنونهما حق الإحسان بحمد الله وعونه. ويشرف على لجنة النادي العربي فضيلة الأستاذ مولانا محمد نسيم الندوي، وعلى جمعية الإصلاح فضيلة الأستاذ مولانا محمد امتياز الندوي. تنعقد تحت إشرافه حفلات الخطابة والمقالات والمساجلات الشعرية بالأردية. وكذلك يشرف على أمور المكتبة فضيلة الأستاذ مولانا منور علي الندوي، بارك الله في حياة أساتذتنا بكل خير وعافية. أيها الضيوف الأكارم، كفى لهذه المدرسة شرفا وخطورا أن عدة خريجيها حازوا ويحوزون مناصب جليلة رئيسية في دار العلوم التابعة لندوة العلماء، والطلبة الكرام الذين يتخرجون منها يلعبون دورا بارزا لائقا بالتشجيع في إدارة الجمعية الإصلاح ولجنة النادي العربي. وهنا تجدون جمعية الإصلاح ولجنة النادي العربي فعالة أنجبت عددا وجيها كبيرا لا بأس به من الأدباء والخطباء. هذه المدرسة تناولت في أول أمرها رعاية خاصة من قبل المفكر الإسلامي سماحة الشيخ مولانا أبي الحسن علي الحسني الندوي، فكان يأتي هنا ويقيم فرحا ومسرورا، ويطيب له النزول والقيام حتى أتم كتابا له يسمى بالأركان الأربعة في جو هذه المدرسة. يتمتع طلاب هذه الدار بجو علمي خال من كل عائق، فيرتقون ويتحلون بالعلم والأدب معا. لا أبالغ إذا قلت إن هذه المدرسة من أرفع المدارس الملحقة الأخرى شأنا وقدرا إن شاء الله. أدعو الله تبارك وتعالى أن يحفظ هذه الدار من كل كيد ومكروه، ويوفق لها أن تكون مكانا ينشأ فيها جيل بعد جيل يتحلون بالمواهب القيادية ويسدون من كل ناحية
الفراغ الذي حدث في أمتنا. أيها الإخوان، لعل كلامي قد طال، فأعتذر إليكم وأشكركم بما شرفتمونا بقدومكم الميمون. من جديد لكم أجمل تحية وترحيب من سويداء قلوبنا. جزاكم الله وتقبل جهودكم ومساعيكم جميعا. فأكتفي بهذه الكلمات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.